السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. فيديو جديد النهاردة مع بعض. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد وتنفك بها الكرب وتقضى بها الحوائج. اللهم امين يا رب العالمين. صباحكم هنا وسعادة وفرح وراحة بال يا رب، اللهم امين. النهاردة فيديو جديد مع بعض. الفيديو ده هننظم فيه مشتريات الشهر. اولا حبيت ان انا اصور الفيديو ده، ممكن افكرك بحاجة انت ناسياها، بمكان كويس تجيبي منه حاجتك وتوفري. كمان هقول لكم على مكان بصراحة يعني فيه من الابرة للصاروخ كده زي ما بنقول. فاول حاجة جهزتها معايا المنظمات اللي انا هرص فيها حاجتي، وعلبة المناديل، وكمان شفت ايه الحاجات القديمة اللي موجودة عندي، علشان مش هفضي من الجديد الا لما القديم يخلص، علشان طبعا الجو حر وانتوا عارفين. فاول حاجة جبت بوكس صغير كده على قد اكياس اللبن. بصراحة في الصيف بفضل اللبن المعلب، ورصيتهم كده فيه وبعدين دخلتهم على التلاجة على طول. اللبن ده كان سعره كويس قوي قوي، كان تقريبا الكيس ب14 ونص. عايزة اقول لكم انه طعمه حلو جدا على فكرة، احنا جربناه اول ما جينا يعني. تاني حاجة جبتها جبت بن من الخيال. بصراحة أنا من عشاق القهوة وانتوا عارفين. ف جبت من الخيال اللي هو في اول شارع باريس. عايزه اقول لكم ان القهوه عنده بجد حاجه كده خيال فعلا. جبت تمن قهوه الخيال عادي وتمن اسبيشيال. وعلى فكرة سعرهم يعني في انواع اقل بكتير ونفس السعر، فانا شايفاه ان هو مش غالي خالص. بس قصاد ان انت بتاخدي طعم مميز كده، بصراحة ريحة فنجان القهوة بتقلب الدنيا. ف ففضيت كده على قد البرطمان ما اخد، وقفلت الكيس تاني. طبعا هو محكم الغلق، ودخلته مكانه يعني. وكمان كنت جايبه ازازه خل وازازتين زيت. انا باقي عندي ازازه خل وازازه زيت، فهحطهم في نفس البوكس مع الزيت بتاع التموين، وهيكفوني الشهر، وهيتبقى ان شاء الله باذن الله منهم كمان. فاهم حاجه، اهم حاجه تسمي كده وانتي بتظبطي حاجتك وبتشتري حاجتك. ربنا يعني بينزل البركه فيها بجد والله يا بنات، عن تجربه. فربنا يبارك لنا جميعا يا رب، اللهم امين. شلت برضو الحاجة في مكانها ورجعت جبت كيس تاني. كنت جايبة ترمس. الترمس ده ترمس مر، بحبه جدا على فكرة. وذرة فشار وورق لورا. وكنت جايبة شاي، بس كنت جايبة شاي كذا طعم يعني. كنت جايبة الجوهرة، وكنت جايبة رويال، وكنت جايبة العروسة، وكنت جايبة شاي اسمه احمد تي. فكنت حابة ان انا اجرب كذا نوع غير ليبتون، فجبت عبوات صغيرة وقلت الطعم اللي يعجبنا نبدأ ان احنا يعني نستقر عليه او نشتريه بعد كده. ف فبصراحة عايزة اقول لكم ان شاي احمد تي طبعا تحفة. احنا جربناه من اول اصلا ما دقناه، واحنا قلنا لا خلاص، احنا مش عايزين حاجة تاني، احنا هنجرب ده دايما. وبرضه سعره قريب جدا من سعر الليبتون، فمفيش فرق برضه. وكنت جايبة برضو جيلي وايس كريم باودر. ان شاء الله باذن الله ابقى اعمله للولاد. الجو حر طبعا انتوا عارفين ان ما بيبقاش فيه ميل قوي للاكل قد ما بيكون فيه ميل للجيلي والكاستر والحاجات اللي هي البارده اللي بتنزل على القلب ترطبه دي. جبت بقى طبعا كيس رز 5 كيلو. انا عايزه اقول لكم ان ال5 كيلو رز بيكفوني الشهر. فانا كان عندي، فطبعا الحاجات اللي انا جايباها دي حاجات اساسيه، ما ينفعش ان انت تقولي هستنى لحد ما الرز يخلص وكده. لا طبعا الرز والمكرونه والزيت والسكر والحاجات دي، كل دي حاجات اساسيه. انا مش جايبه يعني مشتريات خارقه ولا غريبه ولا اي حاجه، انا جايبه الاساسيات فقط. جبت مكرونه بساطه. مكرونه بساطه على فكره يا بنات حلوه جدا، مش وحشه. الناس اللي هي بتقول لا مش قد كده، على فكره حلوه قوي من المكرونه الخفيفه. وجبت برضو كيس من اللي هو رويال ده. اللي هي المكرونه المضلعه اللي تحسوها تقيله شويه كده كشكل. فهبقى اجربه برضو ان شاء الله باذن الله لو عجبنا. وهبقى اجيب منه الشهر الجاي ان شاء الله باذن الله.
ان قدر الله لنا البقاء يعني. فطبعا اهم حاجه عندي في المكرونات، المكرونه الاسباجيتي، فعلشان كده دايما بكتر منها يعني. فجبت كده المنظمين دول برضو، فضيت فيهم. كل علبة بتاخد كيلو من المكرونة. فيعني انتوا تشوفوا العلبة اصلا نفسها تقولوا ده صغيرة قوي، ازاي هتاخد الكمية الكبيرة دي، ولكن هي بتاخد. وبسم الله ما شاء الله يعني. عايزة اقول لكم من احلى المنظمات اللي انا جبتها، من منظمات الخزين وكده. حلوين قوي، وفي نفس الوقت ما بياخدوش مساحة خالص، يعني تقدري ان انت اصلا تجيبي منها لكله بقى، الشعرية، المكرونة، المكرونة صغيرة، لكل حاجتك يعني. انا قلت هوريكم المشتريات، وفي نفس الوقت هنظمها معاكم علشان يبقى الفيديو كامل كده، ولو حابة تاخدي فكرة طبعا تكون موجودة معاكي في الفيديو. المنظم برضو ده بياخد يعني كيلو المكرونة، بيتبقى منه شوية صغيرين جدا على فكرة. فبرضه بسيبهم كده في الكيس، يعني بقص الكيس بقى كده على قد الشوية الصغيرين دول، وببدأ ان انا اطبقه كده، و يعني اقفله بمشبك. الجو حر يا جماعة، خدوا بالكم جدا. جبت بقى دقيق، اسمه دقيق الصقر. عايزه اقول لكم ان الكيلو ب16 جنيه ونص. فجبت 2 كيلو بس، قلت اجربهم يعني، لان انا بصراحه مش متعوده ان انا بجيب دقيق السعر قليل كده. فقلت هجربهم، حتى لو ما عجبنيش عادي، ممكن اغسل منه فراخ، اغسل منه سمك. يعني طبعا الدقيق يعني ليه استعمالات كتير جدا. فجبت كمان ملح، اللي هو ملح النور ده. عايزه اقول لكم ان العرض ده ب28 جنيه، 3 عبوات. وعلى فكره العلبه كبيره، مش العلبه الصغيره خالص، لان هو في منه حجمين. فعايزه اقول لكم ان العلبه دي ممكن تكفيني شهر كامل. فما شاء الله حلوه جدا. جبت كمان، طبعا مفيش غنى عن العسل والطحينة. عندك أطفال صغيرين، فلازم لازم يكون عندك العسل وعندك الطحينة. العسل على الطحينة، ممكن فطار مثلا جنب طبق فول، جنب مثلا جبنة على طماطم، جنب بيض مسلوق، بيض مقلي. فبصراحة بينفع كفطار وكعشاء. فمن الأساسيات عندي. جبت كمان كاكاو خام، وجبت نشا، وجبت شوكولاته خام، بحيث ان هم اوقات يعني بعمل لهم مثلا مشروبات وكده يعني. بحب ان هي تكون عندي. جبت بقى الشعريه. بحب الشعريه تكون سايبه. بحسها اوفر، وبتبقى يعني فيها بركه ما شاء الله ولا قوه الا بالله. بتكون مبروكه قوي قوي قوي. فجبت 2 كيلو، حطيتهم في الصينية ودخلتهم الفرن على نار هادية. وببدأ ان انا احمر الشعرية كلها مرة واحدة. فبصراحة بتنفعني جدا الشعرية، من الحاجات الأساسية قوي قوي برضو عندي، وبحب أجيبها بكمية. أولا الرز عندي بعمله بشعرية دايما، مش بعمل رز اللي هو الواحدة واحدة ده خالص يعني، لا قليل أو ممكن مرة في السنة كده ولا حاجة. وبنحب الشعرية في الرز كتيرة. كمان ممكن اعمل للولاد مثلا منها شعريه كده بسكر، ان شاء الله باذن الله هبقى اشارك معاكم الفكره دي. فكره فطار برضو، وفكره عشاء ممتازه جدا. يعني كانت ماما اصلا معودانا عليها، فانا دايما برضو بعملها للولاد وهم بيحبوها يعني، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. فبدات ان انا طبعا سبتها تبرد. اهم حاجه اهم حاجه سبتها تبرد. جبت منظم اللي هو بتاع الشعريه، حطيت فيه على قد استعمالي، واللي اتبقى كده حطيته في كيسين، وهحطه في درج التلاجة. لما اخلص اللي في المنظم هطلع اللي في الاكياس، افضي منها واستعمل يعني، ان شاء الله باذن الله. جيت هنا كنت جايبة برضو كيس توابل. دي اسمها توابل مكرونة، أول مرة أجربها، بس ريحتها حلوة قوي. وجبت فلفل أسمر، وجبت شطة، وجبت بابريكا. طبعا الشطة معروفة والبابريكا معروفة. يعني هبقى اشيلهم. كمان جبت بصل بودر على توم بودر. طبعا التوابل طالما عندك على قد استعمالك في المطبخ، فالتوابل دي تدخل على التلاجة على طول.
جبت بقى كزبرة مطحونة، وجبت 7 بهارات، وجبت حبهان. يعني انا مصوره الفيديو ده اول امبارح، بجد انا ناسيه اصلا ايه اللي في الكيس، فالعقل بصوا يعني مش معايا خالص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جبت كمان يا بنات، جبت نص حلاوة، جبت ربع حلاوة شوكولاتة، وربع حلاوة سادة. وجبت كمان ده مش متذكرة والله ده ايه. دي تقريبا نشا برضو. وجبت علبة جبنة عبور لاند، علشان عندي حد من ولادي ما بيحبش اي جبنة غير دي. وجبت طبعا جبت نص ليمون. الليمون ده حجمه حلو قوي ومليان مية ما شاء الله، جميل جميل جميل. يعني انا كل ما بنزل مثلا السوق او اشتري ليمون الفترة دي اصلا تلاقوه اخضر كده وصغير، فما بيبقاش فيه مية كتير. وجبت برضو فلفل الوان. يعني انا اخترت 2 كده وقلت له اوزنهم لي. بس مش عارفة فين باقي المقطع بتاع الجزء ده اللي هو فيه الجبنة وباقي الحاجات. بس ممكن يظهر تاني دلوقتي. كان عندي ترمس قديم، فقلت بقى برضو اعمله للولاد. انتوا عارفين طبعا انها اجازة وبيسهروا وكده، فعايزين دايما كده ايه، ينقنقوا في حاجة. فبصراحة يعني افضل بكتير من الشيبسي، وافضل كتير من الحاجات اللي هي بتتجاب طبعا من السوبر ماركت. فدايما خلي الحاجات دي عندك في البيت، حاجات بسيطة على فكرة يا بنات، وفي نفس الوقت حاجات برضو مغذية، وفي نفس الوقت مش مكلفة. بدأت طبعا ان انا افرزه كده، ولا واشوف فيه لو حباية بايظة ولا حاجة، وشلتها وبعدين ضفت عليه مية. طبعا انتوا عارفين الترمس المر بيتغير عليه حوالي 4 ايام. مش زي الترمس اللي هو مش زي الترمس اللي هو الحلو، اللي انت ممكن اصلا تعمليه في نفس اليوم. جبت بقى هنا الفلفل، وقلت هبدأ ان انا اظبط الفلفل برضو كده، واشيله في الفريزر، بحيث انا مثلا في يوم اكون مشغولة ولا حاجة اطلع منه واعمل على طول. بفضله وبحبه جدا على الشاورما. عاوزة اقول لكم ان الفلفلتين دول كانوا تقريبا ب5 جنيه، حاجة زي كده، يعني بمبلغ بسيط قوي. فجبت واحدة صفرة كده وواحدة حمرة، وما شاء الله عملوا لي كمية كويسة، يعني ممكن استعملهم على مرتين او 3 كمان. بس فبصراحة انت هتقفي في المطبخ اليوم ده، بصي طلعي بقى احلى واجمل ما عندك. يعني تكوني طبعا من قبلها بيوم مظبطه شقتك، ما عندكيش مثلا غسيل عايز يتغسل ويتنشر، الشقه مش مبهدله. يعني قبل ما تكوني عارفه ان انت هتجيبي حاجتك بيوم، تكوني مظبطه الدنيا ومخليه الدنيا زي الفل، علشان تبداي ان انت تاني يوم تبقي فاضيه بس للمطبخ، وتظبطي حاجتك كده بمزاج، وتعملي احلى تجهيزات عندك. هنا كنت طبعا جايبه بيض برضو، فبدات ان انا ارصه كده بالشكل ده. عايزه اقول لكم ان الوقت ده كان النور قطع فيه، فبصراحه بقى بصوا قمه الزهق يعني وقمه الملل بصراحه. الوقت اللي هما ساعتين بتوع قطع النور دول بحسهم 60 ساعه، يعني مش ساعتين بس. فالله المستعان، ربنا يا رب يرحمنا ويعديها على خير يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. البيض برضو بحطه في منظم زي ده. والمفروض يعني ان انا بحط بين كل طبقة كده مناديل، بس بصراحة يعني عدت عليا دي. فانا دلوقتي لما شفت الفيديو، فبصراحة يعني قلت ان انا المفروض كنت عملت كذا، بس هقوم اول ما اخلص تسجيل الفيديو اظبطه يعني ان شاء الله. هنا بقى المنظفات. عايزه اقول لكم ان المنظفات كان عليها خصومات حلوه قوي. كان عرض الجيركن الفيبا الكبير وجيركن الفيبا الصغير ده كانوا مع بعض تقريبا ب108 او ب105 في الحدود دي، مش متذكره قوي. وجبت طبعا صابون اسمه جوي، انا جربته قبل كده، بس اللي هو في العلبه الشفافه ده ما جربتهوش قبل كده. 4 قطع، كل قطعه بريحه فاكهه.
فهو ريحته حلوه قوي على فكره، بس مش عارفه بقى ايه مع الاستعمال. لو عجبني هبقى اكرره تاني. جبت كمان جنرال. الجنرال بصراحه مش بلاقيه كتير، بس من اجمل الحاجات اللي ممكن ان انت تمسحي يعني تحطيها في ميه المسح، جميل جدا جدا. جبت كمان معطر فيلفيتا، وجبت فنيك اللي هو الفنيك العاشر من رمضان. بصراحة يعني حلو جدا على فكرة ومركز قوي. وجبت كمان كيس الاريال جل ده علشان بصراحة بستعمله في المطبخ لغسيل مثلا فوط المطبخ. بغسل بيه رخام البوتاجاز، الحاجات دي ما شاء الله ولا قوة الا بالله. عايزة اقول لكم ان هو بيعمل بصوا قلبان كده في المطبخ، وبيدي ريحة حلوة قوي قوي للمطبخ. جبت كمان كيس الاوكسي ده. ده 2 كيلو زيادة، يعني الكيس ده على بعضه 6 كيلو. كان عامل حوالي 320، فكان برضو سعره حلو قوي. يعني انا سأل عليه لقيته اغلى من كده. فطبعا بظبط كده المسحوق بقى عندي. اوقات لما بكون هجيب كلوريكس الوان او كلوريل او اي حاجه مزيله للبقع، مش بحط اي حاجه على المسحوق. لو مش هجيب مزيل بقع ان شاء الله باذن الله هبقى اعمل معاكم خلطه تانية في منتهى الجمال ومنتهى النظافه والتوفير ان شاء الله باذن الله. استنوها معايا في اقرب وقت، هبقى اعملها معاكم. طبعا كنت جايبة عرض كده ازازة كلوريل وازازة كلوريل ابيض. فالعرض ده برضو كان في حدود مثلا 50 جنيه، فبرضو سعره حلو قوي. هنا بقى كنت بعمل ايه، هنا كنت بحط ملح اكل على المسحوق. ليه بقى؟ علشان كمية المسحوق عندي ما شاء الله كبيرة، فمش عايزة المسحوق يرطب او ريحة تروح منه. علشان تحافظي على الحاجتين دول، فحطي على الكيس الاوكسي بتاعك حوالي 3 معالق ملح لو الكيس كبير كده. انما لو كيس الاوكسي اللي هو 2 كيلو ونص ده، لا حطيه معلقة ونص بس كده، وقلبيه كويس، وغطي بقى المسحوق بتاعك بغطا. لازم يا اما تحطي المسحوق في الكيس بتاعه علشان دايما لحد اخر شوية فيه يفضل ريحتهم زي ما هم. بس كده، ده كان الفيديو بتاع النهاردة. اشوفكم على